السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندك الطائر البيروج، ما عرفتيش تدريسي ولا ما قدرتيش انك تدريسي. اليوم نشوفوا هذا الفيديو كيفاش تدريسي الطائر الباجي، مبقاش يخاف منك، مبقاش يهرب منك بحال هذا. هذه كاين طريقة باش يولفك يبقى والصعيب انك تدرب بيروج كبير في العمر، صعيب ومستحيل. ثانيا خصو الباجي خصو يكون ذكر، مخصوش يكون انثى، حيت الذكر ساهل في الدريساج وانت مكتجبرش الدريسة، وصعيب وتكون سوفاج بحال هذا. هذا واخا خديتو صغيور ولكن راه نتيوه. هاي كتعض، شوف في اول الفيديو تتعض، راه نتيوه. هاو الشي هذا لا نتوى ان هاي شوف نتوى صعيبة بزاف. كيف قلت لكم هذا هو الطائر الباجي ديالي سميتو جلال، خديتو متوسط. هو ماشي كبير وماشي صغير، يلا فاطمة تمو خديتو جاب. الطريقة باش تدريسي البيروج خصك تعزلو على الفراخ، ماشي جوج الفراخ، خصك تحطو واحد القسم مخصص ليه، ميكونش فيه شي فرخ معاه ولا شي حاجة خفيفة ديالو، باش تما الفرخ يتكونطرا معاك ويبقى يولفك انت، مبقيش تعطي الماكلة كل صباح، باش يبقى يشوفك انت، باش يبقى واحد الكونيكتور بينك وبين الفرخ. حاول تبعدو على الناس وبقيت تشوفك انت، مثلا حطو فشي غرفة خاوية وبقيت تدخل عندو انت بقيت تعطي الماكلة، باش يبقى يشوفك، باش تما يبقى الدريساج مبقاش يخاف منك بحال هذا. وخاصو يكون الفرخ ماشي انت الفرخ باغي تشدو بالزز يهرب ليك، خصك تشدو وتحطو انا بالزز، لا ما يبغيكش، خصكو بحال هذا. شوف وحاول تطعمو انت بيديك بحال هذا. جا تخشي يدك في القفز، وخوف الاول بقى يخاف منك، خليه يحيد لي بعدا العلافات، وخشي يدك في القفز خليه هو جا عندك، بقى يدك حاطة حتى الفرخة صافي واعي اجا يدك هذاك. راه ماشي خايف مني، راه خايف من التليفون، راه كنوكلوها بشنا غير بشنا. تبارك الله. باش تدريسيه حاول ما تخلعوش، ما تيجي يدك في الخبز باش تعطي الماكلة، مابقاش تخلعو بقى تشدو هكا ولا حاجة، خشي يدك في القفص وخليه هو اللي يجي عندك. وحاول تبقى تحط ليه شي حاجة اللي عزيزة عليه في يدك، مثلا الخس ولا الكزبرة ولا شي حاجة كيبغيها الفرخ. كل واحد يكون مربي الفرخ وعارف الفرخ شي حاجة اللي عزيزة عليه، فتحط ليه في القفز وصافي غادي يستسلم صافي ويجي عندك. هادشي الا كان فيه الجوع، الا كانش فيه الجوع راه ما غاديش يجي عندك، من غير حتى شي حاجة كيبغيها. وحاول تسميه شي سمية وخليه يبقى يسمع الصوت ديالك، باش هكا يولف لها الصوت ديالك، بحال هذا انا مسميه جلال. ناو شي ما خايفش مني، شوف وشبعان هو هكاك وباغي يزيد ياكل. شوف تبارك الله. هذا باجي من طفرت الاخر، طفرت تكساس. شوف الفرس ديالو راه فيه الصفورية بحال اللي في تكساس، و شي طفرة اخرى من شي نوع البيبيروج. وحاول تخصص ليه شوية من النهار ديالك، مثلا شي نص ساعة ولا ربع ساعة تلقاو، خليه يبقى يجي في يدك، ما تخلعوش، خليه هو شنو يدير، بغا يطير بغا يجي عندك يجي عندك، خليه شوية باش يسرح جناوحو. الفرخ الا بقى في القفزة يبقى هكا حتى غادي يموت، خصو حتى هو يتطلق شوية، على الاقل شي 3 مرات في السيمانة باش يسرح جناوحو. هذا الفرخ كنطلقو هنا 3 مرات في السيمانة، 4 المرات. شوف ها الريش ديالو
تطلع لك واحد الريش ناعم. الفرخ الا متطلقش راه مصيبة، خصو تا هو يتطلق باش تريح جناحو. كيف قلنا خصك تخصص ليه الوقت ديالك، وتكون على يقين انك الا تبعتي هاد الطريقة مدة 15 يوم راه الفرخ غادي يولي اليف وغادي يولي مدرب. ولكن بشرط ما تاخدوش كبير، خدو شهر 22 يوم تقريبا بحال هكاك باش يولفك، وهادشي اللي كاين.